انا قلت لك. okay، 5 4 3 2 action، still rolling. ابي ضل مضطر يكمل على بيته الثاني. الحمد لله على السلامة يا استاذ وائل. حبيبي الحمد لله على سلامتك. اتفركشنا بالايدين. يوسف فلت المسدس ولك كلب، فلت المسدس. مش قادر بقى اقرب اوصل لك. يلا still rolling fight. وشو كمان؟ مو انه قولي وشو كمان؟ حتقعدي لوحدك بالضيعة ويمكن ما يطل عليكي. انسيها لانه ما قدامك حل تاني. سلمى بتخصني الي. شو بعدين هي جملة؟ اذا على سلمى فيها مديت لك هي بعدين بركبها انا. بتخصني الي. فهمتي؟ ما قدامك حل تاني. ايوه هي اللي نسيتها. okay okay يلا يلا stand by. لك ما انت اللي ما تحيلها. مين ما يحيلها؟ انا. ما انت اللي ما تعدل النص. في مجال نسجل؟ لا في مجال. هلا بالمعلم، نورت. اهلين يا محمود. محمود؟ مين محمود؟ تعال محمود. امشي امشي من الاول، امشي اول ما تشوف السيارات. شو عليه يا سلمى؟ شو عليه؟ ماشي. شو رح لامتى رح تضلك ماشي؟ يحرق اختك. شو ليش تسجيل هلا؟ شو عم تفكر؟ شرفك والله مفكرها شو اسمه؟ مفكرها فكرت بروفا؟ احنا ليه رجعنا سلمى من بعد شو؟ نحن ليه جبنا سلمى؟ اخذنا سلمى ورجعناها. مشهد 4 shot 1 take 1. والوالدة اللي خلفت هيك شباب حقها تشوف حالها على الخليقة كلها. لك يا كبير، شكرا ل سعيد معلم. سعيدة مباركة، شو صار؟ يا باطل يا باطل، شو عملت؟ جنت خوتت، بس ما مشي حالها الا بالتخويف والتهديد. فكرته لسه بده ما مشي حالها. خلص okay. لو شو ما عمل فيكي رح يضل اهين من الليلة. يا الله باو يلا. وانا باخذ لك وعد من ابو الورد انه ما حدا بيقرب عليك، وبتطلعي من هون بتروحي على ضيعتك بس بعد ما يطلقك. هي اللي عم بنساها شو هي؟ ارحمني. وقت بتحكي كل شيء صار بتنحب. جيبوا لك خالتها لهون يا ابني. يلا يلا على السريع، شو على مالكم ماشيين؟ ركض. رجعوا شباب. ما بطلوا يقولوا امرك، صاروا يمشوا على مالك. احكي. ليش عم تشرد عنا؟ اي انا وهي قلنا لك هيك عم احكي. يلا stand by. سيل. cut. دخيلك يا ربي ما يموت. يا الله يا الله يا الله، شو هالمصيبة؟ وديع وديع. بدك مو ظابطة.